السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات غنشوفوا la résolution des inéquations trigonométriques وغنشوفوا la première partie. Et pour cela, on va voir un petit exemple. Alors, résoudre l'inéquation suivante dans l'intervalle moins pi pi, le cosinus de x supérieur ou égal à 1 demi. Alors, أول حاجة كنديرو هو ملي كنبغيو pour résoudre une équation اشنو كنديرو؟ اول حاجه كنرجعوها ايكواسيون. انا كنكتبو كوسينيس دو اكس ايكالا ان دومي. الوغ هاد ان دومي هادي شنو غادي نديرو ليها؟ غنكتبوها هاد ان دومي راه هي اكزيست دون لا طابل دي زونغل بارتيكوليي. غنكتبوها هي كوسينيس دو اكس ايكال كوسينيس ديال بي سور دو بي سور 3. الوغ ملي عندي انا هنا كوس كوس، الوغ ملي كتكون عندي كوس كوس وعندي حق نحيد الكوس هنا وهنا. إلا كانت عندي السين هنا والسين هنا غنحيد السين هنا ونحيد السين هنا. إلا كانت عندي طونجونت غنحيد طونجونت هنا وطونجونت هنا. إلا كانت عندي كوطونجونت نحيد كوطونجونت هنا ونحيد كوطونجونت هنا. إلا كانت عندي مثلا كوسينيس دو إكس تيكالا موان كوسينيس ديال واحد العدد، إذا شنو هنا كنديرو دي موديفيكاسيون كنرجعو لي غولاسيون تريغونوميتريك. الوغ غنشوفو لا ريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون شنيا. كنكتبوها هي إكس إيكال، alors عندنا x égale à pi sur 3 plus 2k pi ou عندنا x égale à moins pi sur 3 plus 2k pi. عندنا deux solutions. هاد les deux solutions راهما dans R. حنا شنو باغيين؟ باغيين la résolution dans l'intervalle moins pi pi. في هاد l'intervalle هاد. إذا شنو كنديرو؟ كنديرو l'encadrement ديال k. شنو غادي نديرو؟ غنكتبو pi. إذا المرحلة الأولى هي لا ريزوليسيون دو ليكواسيون، المرحلة الثانية هي لونكادرومون. غنديرو بي سور 3 بليس دو كا بي. alors ما بين الانترفال بي اي موان بي. alors هنايا موان بي خارجة و بي داخلة. alors غادي نحيدو هاد بي هنايا بحال كوم اون فا ملتيبليي باغ ان سير بي. alors غتبقى ليا هنا موان 1 هنايا ان تيير. alors plus 2k وهنا كتبقى ليا بي عفوا كتبقى ليا 1 ماشي بي، كتبقى ليا 1 راه هنايا 1. راه غنحيدو هاد ان تيغ نحيدوها في هاد لو كوتي وهذا وهنا وهنا وهنا. اذا فينالمون غتبقى ليا الوغ من بعد ما الحساب كامل غتبقى فينالمون غتبقى ليا كا اونتر لا او بيان كا في الانترفال ان تيير. هادشي غير حساب، يمكن لكم نتوما تكملوا توقفوا الفيديو تكملوا الحساب ديالكم. دونك غتبقى ليا كا انتر ان تيير اي موان دو تيير. الوغ الا قسمنا دو تيير موان دو تيير على الا قسمنا موان دو على هنا غتخرج لي هي موان 0 وهنا ان تيير غتخرج لي هي 0. دونك كا هنا غنديرو بيسكو K appartient à l'ensemble Z. إذا K هنا ما غتاخد إلا 0. غنرجعو لا سوليسيون اللي بدينا بها هي هاد الأولى هادي. دونك غنعطيو K 0. دونك X غتعود عندي هي بي سور 3. وهذا هو الحل الأول في الانترفال موان بي بي. الحل الثاني غنديرو هنايا او لونكادرومون الثانية غنديرو دونك غناخدو موان بي سور 3 موان بي سور 3 بلوس دو كا بي. وغنديرو لونكادرومون ديالها ما بين بي اي موان بي. هنايا غنحيدو بي غتبقى لي هنا هنا دو كا هنايا موان زان تيير هنايا موان زان. دونك غتبقى ليا موان زان هنا موان زان تيير بلوس دو كا هنايا غتبقى ليا 1. الوغ
من بعد ما نكملو الحساب ديالنا نتوما يمكن لكم توقفوا الفيديو فينالمون غتلقاو كا ما بين moins un tiers et 2 tiers. 2 tiers. Alors إلا قسمنا moins 1 على 3 غتخرج لي هي moins 0, وإلا قسمت 2 على 3 غتخرج لي هي 0. Donc غنكتب puisque K appartient à l'ensemble Z. Donc K غتاخد la valeur 0. Alors ملي كتاخد K la valeur 0 كنرجعو كنحطو هنايا. Alors شنو donc X غتعود عندي هي moins pi sur 3 plus 2 fois 0 fois pi غتبقى ليا هي X égale à moins pi sur 3. Alors ما لقيت هاد لي سوليسيون لقيت لا سوليسيون pi sur 3 ولقيت لا دوزيام سوليسيون هي moins pi sur 3. غنمشيو غنشوفو ان ساكن باش نحطو فيه لا سوليسيون. ولكن هنا كاين واحد الملاحظة، ملي كيعطيونا résoudre une équation dans l'intervalle moins pi. alors les solutions اللي كتلقاو في الاول اللي هي عندنا هنا x égale à pi sur 3 plus 2 pi، وهنا عندنا x égale à moins pi sur 3 plus 2 pi. les solutions اللي كتلقاو في الاخر كتلقاو هما هنايا pi sur 3 و moins pi sur 3 بلا ما ديروا لونكادرومون اللي كتكون عندنا l'intervalle moins pi. غنمشيو نشوفو لو سيركل اللي غنحتاجوه هو هذا. لو سيركل عندنا هنايا هذا لاكس ديال سينيس، هذا لاكس ديال كوسينيس، ou bien l'axe des abscisses. هذا لاكس دي زوردوني. هنا كاين 0 وهنا كاين 1. لو سونس بوزيتيف ديالو هو هذا. راه شنو غادي نديرو؟ راه عندنا كوسينيس دو اكس ايكال ان دومي. غنمشيو النص ديال هاد من 0 ل 1 et on va tracer une droite اللي هو qui va passer par هاد لو بوان هذا. الرسم ديال التسميع على الرسم. وهنايا غنشوفو الزاوية اكس هنايا اللي عندها بي سور 3 هي هذا. الحلول اللي لقينا هي بي سور 3 لقينا هنا، و موان بي سور 3 لقينا هنايا. دونك الزاوية هي هذه، وهذه هي اكس وهذه هي موان اكس، وهنايا كاينة ان دومي. الوغ الحل شنو هو الحل ديال لينيكواسيون اللي عندنا؟ لينيكواسيون هي كوسينيس ديال اكس supérieur ou égal à 1,5. alors فين هي 1,5؟ alors supérieur كتكون في هاد البلاصة هادي supérieur. هنايا inférieur à 1,5، هنا supérieur à 1,5، حيت عندنا هنايا من 0 ل 1 قسمنا هاد لابارتي هادي sur 2. دونك هادي كبر من 1 على 2 وهنا صغر من 1 على 2. ولاك اللي عندنا فيه هذا هو هذا هو لاك، وهذا اللي دورت عليه دابا بالكحل. دونك ملي كنبغيو نمشيو نديرو الحل ديال لينيكواسيون في الانترفال موان بي و بي، شنو كنديرو؟ كنكتبو اس ايكال وكنبداو نقراو هاد الانترفال هذا. منين غنبدا من موان بي راه هي كاينه هنا. الوغ موان بي كاينه هنا، وغتمشيو وغتلقاو هنايا موان بي سيغ 3 كاينه هنا بلس دو موان بي سور 3، وغنلقاو هنايا بي سور 3. الوغ كيفاش غنقراو؟ نعاود غنبدا من موان بي، غنبقى غادي. الحل الاول اللي عندي هو موان بي سور 3. الوغ موان بي سور 3 واش داخل ولا خارج؟ غادي نرجعو لهاد السين هذا. هنايا كاين عندنا سيبيريور او ايكال، دونك عندنا هنايا راه هو داخل. دونك موان بي سور 3 داخله. وغنمشي غنكمل القراءة ديالي. غنمشي من موان بي، غنبقى غادي دايما كاين الحل حتى البي سور 3. بي سور 3 واش داخله حتى هي ولا خارجه؟ غنرجعو دايما لهاد السين هذا. عندنا هنا سوبيريور و ايكال، دونك عندنا هنايا
بي سور 3 داخله، وحنا لقينا الحل ديال لينيكواسيون اللي هو كان بسيط. وغنشوفوا امثله اخرى. هنا غنشوفوا المثال اللي تابعوه هو انفيريور او ايكال، ونشوفوا الطريقه اللي غنديروا. اذا الى ذلكم الحين دمتم اوفياء، لا تنسوا الاشتراك والاعجاب، والسلام عليكم ورحمه الله.